نقول: أتتوعدنا بما ننتظر يا ابن اليهودية؟ أما والذي رفع السماء بلا عمد فإن نواضح غزة تنتظركم. الموت الذؤاب. يا روح شوف ابو عبيده وشويهم دير فيهم كثير. خلص تحفظها كلها. ها. A few moments later. حافظ مليح. حافظ مليح. ابيض. ما تزرقش راك. راك. مدرستي الحبيبة من منزلي قريبة، أبوابها مرتفعة أقسامها متسعة، أحببتها من قلبي لأن فيها صاحبي، صاحبي ذاك وليد ورضوان وياسر وشعيب وذوك اللي كانوا يحقروني ذوك. صاحبك وليت نحقرهم يا أخي. ذيك النهار حكمت هذاك شعيب كسلته بطريحة، وجا العساس هذاك الحقار هذاك ضربني وجبت له خالي وزهر فيه واحد الزهرة. ما تشوفش يا ولا العساس هذاك خلع وعطاني 20,000. صورتهم يكون فيهم بركة. 20,000 هذيك مازالت دوكا ما خلصتليش. 20,000؟ ايه 20,000. وانت ما تديناش لخوالي. خوالك؟ ايه خوالي. انا خوالي رجال، انا les hommes. Oh my gosh. لا راك تطقع. لا انا ما نعرفهمش مرة، لا ما يعطيوني لا 10 لا 20، déjà ما نعرفهمش مرة. وشكون؟ شكون؟ عمامي. تعرفهمش؟ انا نعرفهمش. وين كنا الشيخ؟ درسني أنا رهيب وأنا أندم.